عليكم ومرحبا بتلاميذ جذع مشترك علوم اوبسيون فرونسي. غادي نصحو في هذا الفيديو هذا دوفوار دو ميزون دوزيام سيمستر. ليكزارسيس الاول متعلق بلي فونكسيون نيميريك. اذا السؤال الاول ريزودر دون ار ليكواسيون 12x au carré moins 5x plus 3 égale 0. دونك هادي سيت اون ايكواسيون دو سكوند دوغري. الوغ اول حاجه دائما باش ما نغلطش هو انني نستخرج ا و بي و سي من ليكواسيون اللي عندي. الوغ في هاد الحاله ا هي جوج، دونك بالنسبه لينا في ليكزومبل عندنا ا كتساوي جوج، عندنا بي كتساوي ناقص خمسة، دونك بي ايكال ناقص خمسة، وعندنا في السي تلاتة، سي كتساوي تلاتة. ثم دائما بالنسبه للزيكواسيون دو سكوند دوغري كنحسب دلتا. دلتا اشنو كيساوي؟ هو بي او كاري موان 4 ا سي. الوغ كنعوض بي عندي فيها هنا موان 5، دونك هي موان 5 او كاري. دونك موان 5 au carré moins 4 fois A اللي هي 2 fois C اللي هي 3. alors كنحسب moins 5 au carré هي 25، 4 fois 2 fois 3 هي 24، donc 25 moins 24 est égal à 1. alors بما أننا دلتا عفوا كيساوي واحد اللي هو موجب، donc on a delta positif. Donc هاد l'équation هادي 2x carré moins 5x plus 3 admet deux solutions les هما alors x1 égale moins b moins racine de delta sur 2a. السوليسيون الاخرى x2 بحالها بحال x1 غير في بلاصه هاد الموان كاينه بلوس، يعني moins b plus racine de delta sur 2a. صافي تنعوض. اذا موان بي قلنا بي شحال عندنا فيها هنا، دونك بي عندنا موان 5، دونك مع هاد الموان بترجع 5 موان غاسين دو دلتا. دلتا هو واحد، جذر مربع واحد هو واحد على دوزا. عندنا في ا عندنا فيها جوج، دونك جوج في جوج هي 4. بالنسبة للسوليسيون الثاني بتكون 5 زائد واحد مقسومة على 4، دونك 5 ناقص واحد هي 4 على 4 كتساوي واحد. 5 ناقص واحد هي 4 على 4 كتساوي واحد. وهنا 5 زائد واحد هي 6 مقسومة على 4 نختزلوها كتساوي 3 على جوج. بالتالي لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي اللي هما اس، دونك عندها دو سوليسيون هما واحد و 3 على جوج. نشوفو الآن السؤال الثاني. قالك on considère le polynôme p de x est égal 2x à la puissance 3 moins 11x carré plus 18x moins 9. Montrez que p de x est divisible par x moins 3, puis déterminez le polynôme q de x tel que p de x égale x moins 3 facteur de q de x. Alors, باش نبينو بأن p de x divisible par x moins 3 عندنا بصفة عامة هنا x moins alpha، يعني alpha في هاد الحالة كيساوي 3. alors باش نتأكدو بأن p de x divisible par x moins 3 il suffit أننا نحسبو p de 3، يعني نحسبو هنا نعوضو x ب 3 وخصها تعطينا 0 في الأخير. إذا نشوفو هاد الحساب شنو يعطينا. دونك on a p de 3، دونك p de 3 نعوضوها في البولينوم اللي عندنا. alors بالنسبة للبولينوم دونك باش يكفيني هنايا alors كتساوي جوج x à la puissance 3، يعني غنعوضو x ب 3، donc 3 à la puissance 3 moins 11 fois 3 au carré plus 18 fois 3 moins 9. ونحسبو دابا هادشي. دونك هي جوج 3 أس 3 هي 27 ناقص 11 في 3 أس جوج اللي هي 9 زائد 18 في 3 ناقص 9 زائد 18 في 3 ناقص 9. وهذا الحساب هذا كله فعلا غادي يعطينا صفر. اذا بما ان p de 3 égale صفر، donc p de x est divisible par x moins 3. فوالا. ثم بالنسبة لا سويت ديال لا كيسيون هو اننا بغينا نحددو لو بولينوم q de x tel que p de x égale x moins 3 fois q de x. يعني هنايا il suffit اننا نديرو واحد لا ديفيزيون اوكليديان ديال p de x على
x moins 3. إذا بالنسبة لا ديفيزيون دونك عندنا هنايا 2x دونك لي هو بي دو x عندنا فيها 2x à la puissance 3 moins 11x au carré plus 18x moins 9. Alors بغينا نديرو لا ديفيزيون اوكليديان على x moins 3. إذا هنا عندنا 2x à la puissance 3 وهنا عندنا x. alors فشحال خصني نضرب هاد x باش نلقى 2x à la puissance 3؟ دونك غادي نضرب في 2x au carré. alors 2x au carré fois x هي 2x à la puissance 3 moins 3 fois 2 هي 6x au carré. ثم كندير لا soustraction وكنحسب 2x 3 moins 2x 3 هي 0 moins 11x carré moins مع moins بترجع plus donc moins 11 plus 6 هي moins 5x au carré. ثم كنهبط بهاد 18 donc 18x ونعاود ندير نفس الحاجة. هنا عندي x فشحال خصني نضرب هاد x باش نلقى موان x au carré؟ الوغ بعدا كاينة موان وغادي نضرب في 5x موان 5x. الوغ موان 5x فوا x هي موان 5x au carré ثم موان فوا موان هي بلوس و 3 فوا 5 هي 15x. ثم نكمل الحساب. الوغ غادي نعاود ندير واحد لا سوستراكسيون. الوغ موان 5x مع موان 5x بتمشي تعطيني 0 ثم 18 موان 15 هي 3 دونك هي 3x وغنزل بهاد موان 9 دونك موان 9. الوغ هنا عندي x فشحال خصني نضربها باش ترجع 3x؟ الوغ غادي نضرب في 3 دونك 3 فوا x هي 3x موان 3 فوا 3 هي 9 ثم ندير لا سوستراكسيون عاوتاني دونك 3x موان 3x هي 0 و 9 موان 9 هي 0. الوغ هنا بالنسبة لهاد لا سوستراكسيون هاد لا ديفيزيون اللي درنا بي دو اكس قسمناها على اكس موان 3 عطاتنا هادي والباقي 0. الوغ شنو هو كي دو اكس؟ راه هو هذا هو كي دو اكس. إذا دونك كي دو اكس est égal à 2x au carré moins 5x plus 3. دونك هذا هو البولينوم اللي طلبوا منا اننا نحددوه هنايا تيل كو بي دو اكس كتساوي x موان 3 فوا كي دو اكس. علاش؟ لان ديما هاد المقسوم هذا كيساوي المقسوم عليه في الخارج اللي هو كي دو اكس زائد الباقي، ولكن لو فيت ان الباقي كيساوي 0 دونك بيبقى لينا غير هاد بي دو اكس كتساوي x موان 3 فوا كي دو اكس اللي هي 2x كاري موان 5x بلس 3. الوغ باش ما نطولوش الفيديو بزاف غنكتفيو في هاد الفيديو بهاد السؤال الاول والثاني غيبقى لينا بي والسؤال الثالث حتى الفيديو الثاني ان شاء الله. دونك الى اللقاء.